رددت كتير أعمل الفيديو ده، بس للأسف الموضوع زاد عن حده. قبل ظهور الكرة بشكلها الحديث، المراهنات كانت موجودة من آلاف السنين على الألعاب والسباقات، خصوصا في اليونان القديمة وفي روما القديمة زي المصارعة. ومع ظهور الكرة الحديثة في إنجلترا سنة 1863 بعد تأسيس الاتحاد الإنجليزي على طول، بدأت الناس تراهن بشكل بسيط مع بعض مين هيكسب وكام جون ومين هيسجل. ومع انتشار الدوريات الإنجليزية، المراهنات بدأت تبقى منظمة أكتر حوالين الملاعب والبارات. في أوائل القرن العشرين ظهرت أول منظمة رهانات قانونية وأشهرها، ودي تم تأسيسها في 1920، وكان اسمها فوتبول بولز لو أنا بنطقها صح يعني. وكان النظام فيها إن الناس بتملى ورق بتتوقع فيه نتائج كل ماتشات الأسبوع، ولو توقعت صح بتكسب جايزة كبيرة. ودي كانت أول مرة المراهنات تتحول لصناعة ضخمة مرتبطة بالكورة. ومع انتشار التلفزيون وبث الماتشات، الناس بدأت تتابع فرق أكتر، وشركات المراهنات بدأت تكبر، وظهرت مكاتب رسمية في أوروبا. الرهان ما بقاش بس على فوز وخسارة، لا ده بقى على عدد أهداف، نتيجة الشوط الأول، ومين هيسجل. وفي أول الألفينات هنا حصلت النقلة الكبيرة، مواقع مراهنات أونلاين بدأت تظهر، وتقدر تراهن من على الموقع أو على الموبايل. والرهانات بقت عالمية مش محلية بس، وده خلاها تدخل دول كتير جدا، والنشاط يكبر بمليارات سنويا. ودلوقتي المراهنات تعتبر جزء كبير من اقتصاد الكورة. واكيد انت بتشوف منصات مراهنات كتير ليها رعاية على قمصان الفرق او اعلانات وقت الماتشات، وتحليل واحصائيات مخصوصة للمراهنات. فتقدر تقول ان المراهنات بدأت كتسلية بين الصحاب، وتحولت لصناعة بتتحكم في مليارات الدولارات حوالين الكورة. واتوقع انك عارف كل ده، بس يمكن اللي انت ما تعرفوش ان مش شرط الاعلانات اللي بتعملها شركات المراهنات تكون بلعيب كورة او انها ترعى نادي كبير. عادي ممكن يكون حد من صحابك شغال معاهم وانت ما تعرفش. ولا مش حوار الوكلاء، الموضوع اكبر من كده بكتير. وهحكي لك مثال بسيط للي ما يعرفش. انا عندي لعبة كورة على جوجل بلاي عليها اكتر من 100,000 تحميل، واللينك بتاعها في الديسكريبشن لو حابب تتأكد من كلامي. المهم جالي من فترة رسالة غريبة في جيميل المطور اللي انا حاطه في اللعبة، بيقول فيما معناه ان احنا شركة كذا، واكيد مش هقول الشركة بس انت عارف. فدخلولي على اساس ان هم شركة تسويق وداخلين في اكتر من 50 دولة، وعايزينك تروج لنا المنتجات معينة بتاعنا من خلال ان انا احط الاعلانات بتاعهم في اللعبة بتاعي. فانا بصراحة ما اكدبش عليك، جالي فضول اعرف هم عايزين ايه بالظبط، فقلت لها عرفيني بتفاصيل اكتر. فردت عليا وقالت لي ان هم عايزين تفاصيل اكتر عن ان انا عندي كام مستخدم وكام مستخدم نشط شهريا، حاجات كده شركات التسويق الكبيرة بتطلبها منك عشان تشوف اذا كان الابليكيشن بتاعك مناسبهم ولا لا. المهم انا عرفتهم جزء من البيانات دي، لقيتهم ردوا عليا برسالة تانية وقالوا لي احنا عايزينك تحط الاعلان بتاعنا في لعبتك، وهتاخد 200,000 جنيه في الشهر. انت متخيل الرقم كبير قد ايه؟ او انك تاخد 25% من اللعيب اللي هيدخل من خلال اعلانك ويخسر الفلوس دي. يعني انا هاخد 25% من خسارته. انت متخيل الرقم عامل ازاي سواء في دي او دي؟ وعشان ما تقللش برضه من حوار ال25%، فانا لو دخل من الاعلان بتاعي 1000 واحد بس في الشهر، الواحد فيهم حط 1000 جنيه، واكيد هم هيخسروها لان مفيش حد بيكسب في موضوع المراهنات ده. المهم لو كل واحد من ال1000 دول حط ال1000 جنيه وخسرها، انا هيطلع لي ربع مليون جنيه. انت متخيل الرقم مرعب ازاي؟ يعني هما بيخيروني بين 200,000 او ربع مليون، فكده كده هي كسبانة. وانت بتتكلم عن واحد عنده 24 سنة، اعلى مرتب ممكن ياخده في حتة كويسة هيكون 10,000 جنيه في الشهر. فانت تقريبا بتتكلم ان هما هيدوني اكتر من 25 ضعف. فانا عايزك تتخيل بس حجم الاغراء ودخلاتهم بتبقى عاملة ازاي. ممكن تستغرب وتقول انا ليه ما قبلتش حاجة زي دي، وانا ما اكدبش عليك الموضوع مغري فعلا، بس انا ما بقبلش على نفسي قرش حرام. وعشان برضو قعدت مع نفسي كده وفكرت وتخيلت كمية الناس اللي هتتخرب بيوتها بسببي. خفت، خصوصا انت شايف الناس بتعمل في بعض ايه بسبب حوار المراهنات الفترة الأخيرة. فهل أنا هبقى قد إن أنا أتحاسب على كل ده؟ يعني ماشي هعيش أغنى الناس وفلوس وعز واللي نفسي فيها أجيبه، ولما كدابة وخروجات وبتاع. طيب وبعدين؟ ولا أي حاجة من دي هتنفعني بعدين، ومش دايم حاجة غير ربنا. وعايز تصدق اللي أنا قلته صدق، مش عايز دي حاجة ترجعلك. بس خليك دايما فاكر إن دوام الحال من المحال. سواء حالك دلوقتي وحش فده مش هيستمر، ولو حالك دلوقتي حلو بالحرام فده أكيد مش هيستمر. والجنيه الحلال أحلى من مليون حرام، وانت المفروض واعي وعاقل لكلام زي ده. فبلاش حد يضحك عليك ويغريك بالفلوس، وخليك حاطط في دماغك دايما ان الفلوس مش هي اللي بتعمل البني ادم، بالعكس البني ادم هو اللي بيعمل الفلوس. وبس كده.